سلام. اليوم قررت ندير واحد la vidéo حيت تسدوا عليا البيبان، ما باقيش عرفت فين خاصني نمشي، مع من خاصني نهضر، وقلت ربما les réseaux sociaux يقدروا يديروا ليا شي حاجة. انا من مغاربة العالم، المغاربة القاطنين بالخارج. عطاونا بزاف ديال السميات، Marocains du monde، Marocains résidant à l'étranger، ولكن الاسم اللي تنعتز به اليوم هو رعاية صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله. انا من 2013 وانا تنضارب مع واحد المشروع باش نقدر ننجزو وندير الاستثمار ديالي في البلاد ديالي. دخلت للمغرب وتعرضت لعراقل ومشاكل كبار، منهم تحرش جنسي، de l'harcèlement sexuel، اللي الحمد لله السلطات المغربية وقفات معايا وتعاونوا معايا وقدرنا نخرجوا الحمد لله من هذا المشكل. مورا ما تعرضت لهذا المشكل وقع ليا واحد le choc كبير، واحد الصدمه، وحسيت ب l'injustice، ولكن الرغبة ديالي باش ندير هذا المشروع غلبات على هادشي كله وكملت، والحمد لله سندتني عائلتي وقررت باش نكمل في هذا المشروع. يتسحبني بانه غادي يكون هذا هو اخر المطاف في المشاكل، ولكن ما كنتش عارفه بانني عاد غادي ندخل ليهم. ملي حطيت le projet ديالي في جهة مراكش، تعرضت لواحد المسؤول اللي قرر باش يوقف لي المشروع وقرر باش ما يعطينيش l'autorisation. هذا المسؤول اللي هو رئيس جماعة في منطقة الرحامنه، طلب مني رشوه، طلب مني فلوس عبارة عن 20 مليون، 200 mille درهم. هاد السيد ما فكرش بان هاد الشيء اللي تيطلبو غير معقول، وانا دخلت اليوم ك jeune entrepreneur، كمواطنه عندها الغيرة على بلادها، بغات تجيب شي حاجة جديدة لبلادها. ما فكرش بانه هاد الشيء يقدر يهربني، وانا هاد الشيء اكثر ما انه هربني صدمني، حطمني وعيشني في مشاكل كبار، منهم مشاكل شخصية مع العائلة ديالي، مع راجلي. وانا عايشه في الكابون، فجيت اضطريت نجي للمغرب تقريبا 14 مره، جيت aller-retour باش نشوف هذا المشكل فين وصل. فوقت ما تنجي تنتفاجئ بان المشروع ديالي مرفوض بتاتا، مرفوض بطريقة لا رجعه فيها. هاد السيد تكرفس عليا وظلمني وما باقيش عرفت عند من خاصني نمشي. دويت بزاف ديال الناس، داروا des interventions، مسؤولين وشخصيات كبار في الرباط، في هنا في مراكش، في منطقة الرحامنه، ما كاينش اللي يقدر يوقف هاد السيد عند حدو. هذا ظلم، هادي مهزله. الملك ديالنا قائد البلاد تيوصينا باش ندخلوا لبلادنا ونجيو نستثمروا فيها وتيعاوننا، وفي الادارات الحمد لله داروا خلايا الجالية المغربيه، وهذا السيد هذا ما عندوش سوق. واش هذه جالية ولا واش هذه انسانه عندها الفلوس؟ واش هذه غادي تخدم معاها في هذا المشروع الناس؟ واش هذه غادي تقدر تخرج راسها بعدا من البطاله؟ لا، هاد السيد تيشوف مصلحته الشخصيه، و انا اليوم ما باقيش عرفت شنو ندير. عيينا، لا انا لا عائلتي. كي قلت هادشي تيتسبب في بزاف ديال المشاكل وتيتسبب aussi في مشاكل، des problèmes financiers، لانني انا دابا هادي 3 سنين وانا تنجري، وفلوسي، فلوس المشروع، فلوس l'investissement اللي كنت غادي نديرو تيمشيو ليا غير في السفر، في الطياره، غادية جاية من الكابون لهنا. تيتقام السفر تقريبا 2 المليون. انا ولدي تنديه وتنجيبو، ولدي ولا مشرد، ولدي ما بقيتش نقدر نحطو في المدرسه، لانه اليوم ما عرفش راسو في اين بلاد غادي يعيش. هادشي بلا ما نهضروا على المشاكل اللي تيتسببوا مع الزوج ديالي. اليوم بغيت نعرف علاش هاد السيد تيدير ليا le refus ديال هاد l'autorisation. كل مرة تيتحجج بشي حاجه، لقى بانه تيتحجج بواحد la piste اللي دايزه. من هذاك المشروع وقاسمه الارض على جوج. واش انا جاية اليوم بغيت ندير واحد l'investissement ديال ملايين ديال الدرهم وغادي نخدم معايا واحد 20 ولا 30 شخص، غادي نخرجهم من البطاله، غادي يوقف ليا انا المشروع ديالي على ود une piste اللي تغيرات جوج المرات، المقاول كبير تركي والساكنه ديال الدوار تماك اللي تبدلات ليهم. علاش تبدل ليهم هاد la piste وانا تبقى تجي حتى لعندي وترجع لبلاصتها؟ علاش؟ لانني رفضت نعطي الفلوس، لانني سيدنا وصى علينا وقال لنا دخلوا للمغرب والحقوق ديالكم كلها غادي تكون مأمنه لكم. انا اليوم ملي دخلت للمغرب تعرضت لواحد السيد، تعرضت مع واحد السيد على الرفض. هذاك السيد تعرف غير اشنو غادي يدخل لجيبو، هادشي اللي تعرف. اليوم تنوجه هاد ال message، راني عييت ومقصحه بزاف. تنوصل هاد ال message لرئيس الحكومه، رئيس البرلمان، رئيس مجلس المستشارين، وزير الداخليه، الا قدر شي واحد يعاونني. انا تنوصل هاد ال message لمالك البلاد ديالنا اللي تيوصي علينا، هو تيوصي علينا باش حنا نقدروا نزيدوا لقدام ونديروا شي حاجه، والناس اخرين تيجروا هاد البلاد للور. هاد الشيء ما خصوش يبقى في البلاد، هذا فساد خاصو ينقرض، هاد الشيء ما خصوش يبقى. وانا ماشي مستعدة باش نعطي الفلوس، ماشي حيت هذاك اللي طلب ليا 20 مليون وحيت montant كبير، non، انا ما مستعداش نعطي حتى اقل montant، لانه تنطلب حقي وحقي في هاد البلاد، حيت هذا بلادي وانا قررت باش ندخل لبلادي. donc تنتجه لملك البلاد الله ينصرو باش يعاونني ويدير تحقيق في هاد القضية. 3 سنين هادي وانا في هاد البلاد تنمشي ونجي، هذا بلادي و je vais pas laisser tomber. Je vais pas laisser tomber هاد le projet غادي نديرو. تنطلب منكم المساعده. شكرا.